يلا يلا يا كركور، يلا يا ليلي، الآن مهمتنا واحدة وهي تفجير هذا الجسر. نعم نعم نعم، هذا الجسر أطول جسر، احنا بدنا نفجره، بدنا نخلي السيارات تسقط على البحر 100%. نعم نعم، وبعديها احنا رح نركب في هذه الأجهزة ونطير ونروح نشوف التدمير اللي دمرناه 100%. يلا بدي اطلع ال RPG تبعي وانا كمان. يا سلام، يلا اطلقوا، حاولوا تجيبوا القنابل. يلا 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 يلا، بدنا نفجر هذا الجسر. والله انا كتير متحمسة. هاي شكله لازم نقترب. والله شكله لازم نقترب على الجسر، الصواريخ جدا بعيدة. نعم وي زيك، وبعديها احنا بدنا ننزل. بدي اقترب شوي انا على هذا المكان. ويلا يلا يلا يلا، من هون بنقترب وبنهبط بهذا الشكل. ياي يلا فجر زعرور هذا الجسر. يلا هذه شوفوا كيف الجسر اتدمر تدمير. بام ما ضلش من الجسر، اتفجر كله تفجير مش طبيعي. والله خلاص الان تفجر الجسر. شوف السيارات كيف قاعدة بتسقط. والله يلا يلا خلينا نروح ونشوف. يلا تعالوا نشوف هذا الجسر كيف اتدمر. wow جد wow. شاهدوا شاهدوا كيف المركبات بتسقط واحدة تلو الأخرى. إيه جد اشي رائع كتير كتير. دمرنا هذا الجسر، الجسر هذا اصبح متدمر بالكامل بالكامل. نعم استمتعنا احنا اليوم كتير كتير. شوفوا زيك وبعديها بقفز وي هينا انا نزلت هون. شوفوا كيف المنظر، لسه باقي شوي من هذول، فشوفوا كيف بام كملت تفجير هذا الجسر. لا لا ماما ماما ماما، يا رب على المية. يا بديش انا العب زيك. تطلع كيف السيارات بتقفز قفزات مش طبيعية بالمرة. دا احاول اجيبهم زيك، حاول هذول بيسقطوا عليك يا حلاولاوة. والله بيسقطوا. شوفوا كمية السيارات اللي موجودة تحت، ولا كل هاي السيارات سقطت. هاي الشاحنة كمان، اشياء جدا اسطورية. الناس قاعدة بتسبح بلاع. والله ايش حلو كتير. والله بعرف بعرف بعرف. ايه مش عارف انا أت أت اتحرك، ساعدوني. هاي تم التدمير بنجاح. خلينا احاول اني انا اجي هون، بدي احاول اطلع من المية. يلا ايش صعب ايش صعب. شوفوا شوفوا شو صار بالجسر، اتدمروا كل السيارات، هي قاعدة بتغرق. ايش رائع جدا جدا. انا وليلي وزعرورة راح نصنع المستحيل. شوفوا انا وين، انا بمكان جدا استراتيجي. شوفوا كيف السيارات هيوني كمان، في البشر قاعدين بيسبحوا. والله انه ايش مضحك كتير كتير كتير. فجرنا هذا الجسر بالكامل، خلاص سوينا اليوم كل شيء. اجيت اصبح معاكم. اطلع ما اجمل المناظر، الكل بيغرق، الكل بيسبح، والكل مش عارف شو بده يسوي. يلا خلينا يا زعرور يا ليلي نروح على المنزل. يلا. اوه انا هو حارس منزل. منزل عائلة احمد جراند. انا الحارس سامي، وانا بحرس هذا المنزل من جميع الاشرار، من جميع الحرامية. وانا الان بدي استرخي واستريح، هاي الفترة فترة الاسترخاء. انا سامي، والان بدي انا احضر نشرة الاخبار. انا بحب هذا الوقت كثير كثير كثير. خلينا اتابع. إيه؟ شو اللي صاير بالجسر يا حبيبي؟ هذول اكيد زعرور وكركور وكمان ليلي معاهم. هذا زعرور وكركور هذول الاثنين مجانين، مجانين كثير كثير كثير. خلص ما بدي، انا ما بدي اشوف. مرحبا. اهلا وسهلا. شفت الجسر؟ نعم شفته، مع السلامة. ايش مالك يا عمو؟ عمو سامي استنى شوي. هذول مجانين، يمكن يفجروني مثل ما فجروا هذا الجسر. والله مجانين كثير هذول. بدي اهرب، بدي اهرب منهم، بدي اهرب منهم باسرع سرعة ممكنة. خليني استخبئ انا ورا هذا الاشي. هص هص ولا كلمة. شفت وين راح يا كركور هذا عمو سامي؟ نعم الحارس سامي شفنا وين راح، اتخبى. نعم نعم، يلا كركور تعال معايا، بدي انا اشوفه. خلينا اشوف. شوفوا وين هو موجود. هاي اللي بيخاف منا احنا راح نخوفه 100%. شوفوا شو راح اسوي. اوه والله هاي فجرنا ابو تفجير. والله. يلا كركور، ليلى اكيد طلعت على المنزل. تعال نطلع على المنزل الان باسرع سرعة ممكن يا كركور، بدنا نلعب. يلا يلا يلا. اخ الله لا يوفقكم يا اطفال، فجرتوه في انبوبة الغاز. انا ما كنتش عارف اني انا واقف ورا انبوبة الغاز. هذول اطفال مشاكسين، ما عمري شفت اطفال مشاكسين مثلهم والله العظيم. اوه يا سلام، انا هي ليلي، والان انا جهزت تحدي اسطوري وخرافي، تحدي الصناديق. شوفوا كمية هذول البوكسات اللي موجودة هون. هاي هي البوكسات اللي احنا رح نستخبئ فيها ونلعب فيها. انا فرحانة كتير كتير، رح تكون العاب جدا جدا اسطورية. انا جهزت هاي اللعبة عشان زعرور وكركور يستمتعوا كتير كتير كتير. يلا وينهم هذول؟ تأخروا كتير كتير. wow ايش هذا يا كركور؟ جد wow. اهلا وسهلا بكم في لعبة ليلي للاستخباء. والله لعبة استخباء، wow. هذا المكان احنا بنستخبئ فيه اي box موجود هون، ولازم الباحثين يدوروا علينا 100%. والله ايش حلو كتير. والله انا بصراحة كتير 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 مبسوط. انا الان بدي انزل. هاي يا زعرورة، يلا يلا الان انت لازم تستخبئ انت وليلي، وانا لازم اني ادور عليكم. نعم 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 انا جاهزة. يلا بدخل داخل المنزل انا وبدي اعد لل10. يلا بسرعة، هي زي هيك لف وجهك على جدار. اوه طيب يلا 1. يلا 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 يا ليلي بسرعة بسرعة بسرعة، لازم نستخبئ بأي صندوق موجود هون. هي زعرين انا بدي استخبئ في هذا الصندوق اللي موجود هون. يلا طيب ادخلي عشان اتأكد، ادخلي. يلا يلا خليني انا الان بدي ادخل. يلا بسرعة بسرعة بسرعة. ايوه هي ليلي دخلت. 7 8. ايه هذا كركور وصل 8. وين لازم ندخل؟ وين لازم ندخل؟ خليني ادخل بهذا الصندوق. يلا وبا انا دخلت بداخل الصندوق، مش شايف كويس بس حلو كتير. هنا انا بالصندوق اللي قدامك، شايفني؟ والله يا ليلي ليش طالعة من الصندوق؟ مخنوق، انا انخنقت انخنقت. يلا عاد عاد يا ليلي، هيني انا قادم. شوفوا شوفوا وين انا مستخبي، مستخبي انا هون. وينكو وينكو؟ انا بدي اشوف اول صندوق، حاسس انه بداخل هذا. اوه حاسس انه في واحد هون، خلينا اضرب. اوه ما في اي احد هون، خلينا اشوف هذا. ما في احد هون. معي انا 5 محاولات، انا استخدمت محاولتين، هي الثالثة. وين وين وين؟ انا شامم راحة ليلي. وينك وينك يا ليلي؟ هي كركر بده يمسك ليلي. هيا لا مسك ليلي، والله مسك ليلي هذا كركور. لا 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 مسكتك. اوه انا ما بعرف، انا خايف. ضايل معي محاولة واحدة، مش عارف، حاسس بداخل هذا الصندوق في زعرور. انا ما بعرف ابدا ابدا ابدا. غششيني غششيني، في حدا هون؟ انا ما بعرف. اوه يلا بدي اضرب بعد 3 2 1. لا لا مش هو، مش هو هذا. هيني انا هون. لا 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 لا، انا اللي فزت عليك وبكرهك. يلا يلا دوري الان، لازم اني انا اعاد ولازم انتوا تستخبئوا. طيب ماشي، هيني انا بدي استخبئ. وانا كمان. يلا يلا خليني انا انزل تحت عشان انا ما بحب اني اغش. يلا خليني انا الان اعد لل10. 1 2. هي ليش انا بعد لل10 الكل؟ هاي بدي افرجيكم هاي الحركة. بام! شايفين هاي الصورة؟ هاي صورة بابا احمد ناجح، راح يصير يرجع ينزل على هاي القناة، بتلاقوها تحت بصندوق الوصف. الكل يروح يشترك في قناته، قناة بينزل عليها بس سحب عليها تقريبا له 3 اشهر. الكل يروح يشترك فيها وينتظر الفيديوهات الاسطورية اللي راح تنزل عليها. يلا اتوقع ال10 ثواني خلصت. ها زي هيك، اطلع اطلع اطلع، خليني اشوف انا في اي صندوق. هي هل انتم هنا؟ وينهم وينهم؟ هوني مش عارف، هوني مش عارف، هوني والله اشي مرعب كتير. خليني اشوف في هذا المكان، حاسس انه بداخل هذا الصندوق بعد. نعم انا حاسس. خليني ابدا اجرب اضرب. ها بهذا الصندوق، بهذا. لا بكرهك. هاي اول وحدة لي، بدي اجرب هذا الصندوق. لا والله شو صعب كتير هذا الصندوق يا حبيبي. ضايل لي محاولتين، ضايل لي محاولتين. بحكي انا اخر اشي هذا الصندوق. ضايل اخر محاولة. خليني انا ادور هون هون، انا لازم اشوف وين المكان. هي دور علي دور علي. هي انا ما بعرف، سمعت صوتك. خليني اسمع. سامع الكركر بيتنفس. إيه الله يقرفه كده. وين؟ اطلع برا اطلع. ولا كيف كيف عرفت؟ قرف اللي يقرفك، ما انت اطلقت الريح. اوه بكرهكوا. يلا دوري انا، انا بدي اعد لل10. يلا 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 خليني ادخل هون، بدي اتاكد اذا هي كذابه ولا لا. خليني اشوف. 1. لا لا مش كذابه. يلا هيك كركور كركور. نعم نعم زعرور، ما بدنا نستخبئ ولا باي صندوق. تعال معايا. 4. وين رايح وين؟ بدي اروح اشرب ميه، انا عطشان كتير. خليني اروح على الحنفيه على صنبور المياه هذا، بدي اشرب ميه. هيني شربت ميه. طيب شو استفدنا؟ 8 9، 10. هيني انا دارح اشوف. والله انا مضحكة كتير زعرورة. تعال تعال معي كركور، تعال معي، يلا هيني بضارك يا خويي، بضارك يا صديقي. يلا زي هيك، وبعدين من هون بنفتح هذا الباب. يلا خليني اجي، تعال. يلا يلا حرك بسرعة، خلينا نطلع. مش لاقية كويس انا، وينهم؟ هيك كركور تعال نصعد فوق كمان، زي هيك زي هيك زي هيك. خليني ادور انا هوني، ما في حدا هوني. وين هو؟ مش لاقيتنا والله، اكيد ما راح تلاقينا يا زعرور. وينهم؟ ضايلي 4 محاولات هاي، وينهم؟ 3. هاي ليلي معاكي 20 محاولة. 20 محاولة؟ طيب بدي اجرب على كلياتهم. هذا لا وهذا لا. هي والله لا تضل تحاول لمدة 50 سنة ما راح تلاقينا ابدا ابدا. وينكو؟ انا تقريبا ضربت كل الصناديق وكل البوكسات، مش لاقي فيكو ولا واحد. هذا ضايل 5 بوكسات، خليني اشوف انا. هاي مش لاقيتنا، هاي المجنونة مش لاقيتنا. والله هو هذا، هذا ضايل بس 2، هذول اخر 2 كلهم دورت عليهم. هي هذا وهي اخر واحد. هذول مش مستخبين هون، وينهم؟ هينا احنا هون. شو بتسوي بالله عليك؟ لعب ولا لكسركو؟ وابا. وي يلا نهرب منها، يلا يلا. ليلى الفاشلة ما قدرت تحفر علينا بداخل الصناديق. وي.